السلام عليكم خوتي، اينما كنتم واحد وجدتم، رانا مباشرة من مدينة ستراسبورغ مع احبابنا في ستراسبورغ. خويا مصطفى. السلام عليكم، مرحبا بكم خواتاتنا ويرحم والديكم. وانا هنا في ال Faubourg National في ال restaurant Prince، voilà، مع خواتاتنا هنا restaurant حلال، فاهم، وناس يجونا، الناس عائلات وفاهم. الحمد لله. عائلات طيبين ما شاء الله. وهنا اللي يجي ياكلوا، اللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل، وما كان حتى مشكل. الله يبارك. ما عندنا حتى قلق في المشكل هذه. وان شاء الله الناس اللي ما عندهاش امورها وتاعبه شويه، ان شاء الله يسهل لهم ربي في امورهم ان شاء الله. وكي يسهل لهم ربي في امورهم، يسهل لهم ربي في الحلال ان شاء الله. حاجة حلال، الحرام احنا خاطينا الحرام، واحنا ناس بسطاء عقد الحال وعايشين هنا. عندنا هنا عندي 15 هنا الحمد لله. ربي يبارك لك ان شاء الله في مالك. ما ادينا واحد ما ادانا واحد الحمد لله. ربي يحفظك ان شاء الله. voilà، وها والخدامه معانا. دور البرنس تشوف البرنس. ندخلوا لهم ان شاء الله. voilà، ها نروح نشوفوا البرنس اخويا. واش راك تاكل يا خويا؟ قايم بها. لاباس، مرحبا بكم في Faubourg National، مرحبا بكم عند خونا البرنس. ربي يحفظك ان شاء الله. خويا صورني. برنس خويا راك هنايا. suis toujours là. la برنس الله يبارك. هذه واش الجهة هذه خويا؟ في وسط ستراسبورغ؟ في وسط ستراسبورغ la ville. الله يبارك. هذه في la ville. بومرداس. السلام عليكم. هذا حميد صحيبي، هذا ناصر، هذا صديقي، هذا يا يموت هو يا نموت انا. هكذا. هذا الله يبارك، هذا يموت هو يا تموت انت. شوف يا كلا لي راسي يا كليت له راسي. لا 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 ان شاء الله خاوه خاوه خاوه. ولا بقينا حيين بالواعي بالعصا هنا مع بعضنا. هو ما يخليكش ما يخليكش. ناس بومرداس. هذا خويا يوبي. واش راك؟ مرحبا بك، مرحبا بك في ستراسبورغ. شكون خونا؟ خويا يوبي. يوبي هذا انسان طيب وانسان ولد famille وولد ناس وقايم بها. voilà، وهذا هذا المعلم تاعنا. هذا هو المعلم تاعنا. ما جايك ان شاء الله، جايك. خزر لهنا، ما عندك ما تقول فيه. الله يبارك. انسان مغربي. الله يبارك. يا خويا معاونا ومعاونينه. الله يحفظ خويا. وهذاك اخويا عصام عين والمان. voilà، تحييكم. تحية سطيف، وديما سطيف، ديما سطيف للصباح. الله يبارك. 23 عنابه. خويا صالح واش نقولوا لك؟ مرحبا بك في ستراسبورغ. ربي يحفظك ان شاء الله. حنا رانا خدامين، ربي يحفظك، يكثر خير ربي، رانا ناكلوا الخبز، رانا مع خاوتنا كاع حنايا. ومرحبا بك في كل وقت. بيتزا يا خويا، رانا نديروا بيتزا. شوف روح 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 روح. سيريكتو غازوز. هاي صالح، هاي بيتزا، شوف هايديك. الله يبارك. شوف تحية من الناس. معليش، مرحبا بهم. ونسلم كاع على ناس الانجليز وناس ثنيه عامليك، ونقول لهم كيما يقولوا الله يعاونكم. المغرب الشقيق، تونس الشقيق. السلام عليكم، مرحبا بكم. صحاب كازا. لا اكادير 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 اكادير. مرحبا بكم. حنا رانا خوت، انا خوت. زينك عزابه. السلام عليكم عزابه. راكم خوت الله يبارك، متخاويين. انا خدامين هنايا، حاجة مليحة. خدامين ensemble، ما كاينش مشاكل الحمد لله. حنا 10 سنين وحنا خدامين بعضياتنا. الله يعمرها دار كما يقول، الله يعمرها دار. الله يعمرها دار. هذه l'équipe، هذه l'équipe، شنو l'équipe هنايا؟ عندك مصطفى من عنابه. احنا كرهتينا. انا وجي انا عزابه عزابه. انا وراس الحربة. راس الحربة. انا وراس الحربة. هذا هو بيطاوفيتش. بيطاوفيتش. وهذا ياكل له راس وياكل لي راس. سلمونا على الناس كامل، سلمونا على الناس كامل يا خويا. ونهدي هذه كاع الناس الغربة، وان شاء الله ربي يوفقهم وربي يكون معاهم. هذا هو. تحية للناس الانجليز. ال message، وربي يعيش يما وبابا. ربي يحفظكم ان شاء الله. voilà، وربي يعيش يماتهم وباباهم وخوتنا في ديار الغربة ان شاء الله. voilà، و48 ولاية. 48 ولاية. واحد قلوب. وتحية الجزائر. صحيتو صحيتو. وتحية المغرب. اسماعيل 1 2 3 viva l'Algérie، ونروحوا للمونديال ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا خويا ها هو وين، ها بلايطه بلايطه، هذا بلايطه شايع. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا ان شاء الله. مرحبا بكم عندنا. ربي يحفظك. سلموا على ناس عين المان هكذا وجزائر، ربي يهنيهم، ربي يوفقهم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شوف اكادير، هذا اكادير، راح اكادير. مازال ما كملهاش اكادير. استنى استنى كمل. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. الله يشروها. الله يبارك يا حسين. السلام عليكم يا خو، كما نقولوا ان شاء الله ربي يجمعنا كاع في الخير، وان شاء الله تكثر la solidarité بيناتنا. ما شاء الله. راهي ستراسبورغ عجبتني، راهي مفرقه شوية اخويا. هذا ما كان، parce que نشوفوا كاع les communautés الله يبارك كاع يد في اليد، غير حنايا. الحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله. نسلموا عليك 48 ولاية اخويا كامل. ناس عزابه، bon حنا من عزابه، ناس عنابه. 48 ولاية. 48 ولاية. نسلموا على la famille. المغرب، تونس، الاشقاء. ونصيحة les jeunes، قال اخويا bon juste courage بركه. قضية قلب ماشي قضية انه صعيبة ولا مش صعيبه، هذه الغربة تاع الناس الكل. كل واحد ربي كيف مكتوب له، كان اللي في عام سهل له ربي، كان اللي في 10 ما سهلوش ربي. وشي هو يبقى حاكم في ايمانه، دعاوي الوالدين، يجيب معاك شماميتي حتى لو كان خفيف، coiffeur، mécanicien، l'essentiel ما يجيش فارغ ومن بعد يحصل. و courage، وهذه هي الدنيا، وربي ان شاء الله يفتح عليهم. امين امين. انا درك انا رايحين متعاملين مع ربي، ان شاء الله فيها الخير ان شاء الله. ربي يسركم ان شاء الله. هاي. وناس والمان اخويا ركز لي عليه. ستيف، كلمة لخوتنا. انا نقول لك إيه، قديروا المغرب. شوف، حنا راه هنا كي الخوت. ربي يحفظك. كاينه قنصليه تاع الجزائر officielle وهذه non officielle، وفيها les Algériens اكثر من القنصليه تاع الجزائر في الله يبارك. كلهم يعرفوها. الله يبارك. ومرحبا بكم كاملين. واش نقولوا للناس؟ صحة عيدكم وعيدك مبارك. صحة عيدك وعيدك مبارك والعقوبة العام الجاي ان شاء الله، وراح نديروا الشوا حنايا. وما تنساش راس الحربه. J'embrasse mon fils Elias اللي راهو في تونس en vacances، نقول له بابا dédicace هذا message. خاص. وحشتك بزاف. ربي يحفظك. هاي بارك الله فيكم. ها السلام عليكم ان شاء الله. هاي انت ما هدرتش مليحة عين ولمان، عمي نور الدين وجارك انت. نقول له ربي يكون معاك ان شاء الله. دنك دنك. وربي يقويكم على الطغاة اللي ثما واصحاب الدراهم، نقول لهم عاونوا خاوتكم الزواليه. ربي هذا يحفظك. ربي يعطيهم صحتهم ان شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله. ربي يهنيهم. ربي يحفظكم خوتي ان شاء ذرية الله. صالحة. ربي يحفظكم ان شاء الله. ميرسي ليك عمي صالح. مزيان. ربي يحفظ قلوب ان شاء الله. صالح، تهلا في روحك انت. امين امين. انا جاي. merci beaucoup، زرتينا هنايا في بلا مزية، بلا ستراسبورغ. مزية. وسلموا على خوتنا كامل اخويا. السلام عليكم. صحة، السلام عليكم. اخر كلمة شيخ، اخر كلمة. كلمة واش نقول لك؟ بس ختامها مسك. شوف الخاتمة هي والله expérience، اسمعوها كاع يا ناس. والله في الخضرات اللي يتكل على ربي ويمشي في طريق ربي هك والله غير ينجح، تبغي تكره. انا رايح قاعدة. عندك الكابا تاعك من هنا. بارك الله فيك. كان ولاد فاميلا ولاد ناس وشي واحد ربي يتهلا في ربي روحه. يحفظك خويا، بارك الله فيك. لا، صحيح. اللي يمشي هاك في طريق ربي ينجح، واللي يمشي في طريق والله ما ينجح يا خويا. خبره expérience، اللي يجي هنا يمشي في طريق ربي والله راه ناجح باذن الله. امين. وربي يكون معاه. ربي يحفظكم خويا. الله يسلمك خويا. ربي يبارك لكم إن شاء الله. فيماكم، في رزقكم كونا. ان شاء الله. وتخاووا ان شاء الله. ها. ان شاء الله. السلام عليكم. ما ça fait plaisir. والله مرحبا بك خويا في كل وقت. ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله مرحبا انا بك. جيت، انا جيت. اي والله ça fait plaisir. نشوف les vidéos مش من les anciens. ربي يحفظكم ان شاء الله. انا نشوفوها ان شاء الله. ان شاء الله هاي ال live على المباشر. على المباشر. ان شاء الله بعد نديروها في اليوتيوب ان شاء الله. ها. ان شاء الله ما كانش يجمعنا على الناس لا. واسميها ان شاء الله. دوك تشوفها، دوك نوريها لك. خويا انت ما هضرتش بزاف، تحشم ولا واش هذا؟ الناس المغرب. المغرب الاخر، المغرب يوم يزعفوا علينا. عندي لا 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 لا. راهم عندي مشاهدين من المغرب. من المغرب. عندي كاين تونس، مشاهدين من المغرب. مصر، من استراليا، من كل دول. هاي ال live على المباشر. على المباشر. على المباشر. كلمة. وعلى واش نقول لكم؟ الخضري يا. احنا هنا في الغربة باش نخدموا، هذا هو اللي نقول لك. احنا في الغربة باش نخدموا، بلادنا مليحة مزيانه كلشي كاين، mais احنا في هنايا في الغربة احنا خدامين، العرب بيناتنا حنايا راحنا نتعاونوا، فاهمين؟ هذا هو. عاو زيد حبيبنا، عاو قدم روحك، قدم روحك، والله يشوفك. ان شاء الله يوفقنا جميعا. قلنا كلمة يا شيخ. السلام عليكم، مرحبا بكم ناس تلمسان، ناس بني يا غادي. عند رياض محرز، وين يسكن رياض محرز؟ ديدونا تلمسان. إيه، انتم ديدوها تلمسان، بلاد الرايس. تلمسان. با- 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 با. bon الغربة هذه هي، جينا الغربة حتى حنا كما الناس، و soyez bienvenus، واللي يسكن على الله ما يخافش. voilà، خدم على ربي سبحانه. سبحانه. خدمت في البلاد انا وخدام في l'état كما نقولوا، وسمحت في 12 عام carrière ولا de 8 ans carrière. جيت هنا je suis lycéen، je suis لا اليوم راني cadre، je suis bien placé في une usine bien، زعما الحمد لله. تكل على ربي سبحانه، تكل على ربي سبحانه والسلام. هذه هي. ربي يحفظكم إن شاء الله. وربي يحفظ كاع الجزائريين وكاع الامة الاسلامية والسلام. بارك الله فيكم. ايا السلام عليكم يا جماعة. سلام اخويا، سلام. تهلا في روحك. ها ما شاء الله صالح. أو دنك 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 دنك. ها. البومبينو تاعي. إيه، الله يبارك. إيه، الله يحفظك ان شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله يا رب. يعيشك ربي يا يحفظك خويا. ان شاء الله وتخوى. هاي. السلام عليكم. دير بات sur tout le monde. هاي سلامة. هيا هيا بسلامة اخويا. ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي. شوفوا فيديو المهم ان شاء الله الفيديو هذه ان شاء الله. هذا هو مطعم ما شاء الله. ربي ان شاء الله يبارك له في ماله ان شاء الله.